الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حيا الله المتابعين الجدد، حياكم الله. لا تنسون ضغط اللايك والاشتراك بالقناة، ونبدأ حلقتنا وياكم بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نقع الخبز بين ما نعطيه مي لجوا على مود ننوع، مو بس نعطيهن بروتين على الخبز يابس. هسه شوية ينقع، نقدمه لهن يعني على مود يصير اكل منوع. اعطيهن بصل، اعطيهن ثوم بالمي، هاي واحد بس الاكل منوع، اعطيهن بصل، خضروات، خبز. تدرون يعني كل وقت كله بالشغل، على فراغي اصور لكم. نصورهم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. خير من الله ما شاء الله. شلونك؟ شو اخبارك؟ سمع المتابعين بعد رزقهم والله، والله ما نعرف. هاي خلصت مي، نعطيه المي بين ما ينقع الخبز. هاي حطيناها المي وحاطين ثوم، فص قاصة بالنص، فص ثوم حاطه بالمي. هاي هو ما يتلف بالمي، دائما نضيف له مي، بس اذا نحس يعني صار بيه فد شي، يعني ضعف حيل، خلاص قلة المونة مالته، نضيف واحد جديد، نشيل هذا ونضيف واحد جديد. اخوان الثوم يقوي المناعة. يلا بعد ما نقع الخبز ننطيهن اياه. فضلا عيني، الف عافية. شوف هون الخبز، العافية. وهو شوية قوي بعده، بس نقول يتفاعل شوية شوية يقوم ينقره. اللهم صل على محمد وعلى محمد. يلا هسه دام صحة جيدة إن شاء الله، الله يرزقنا به. الجو يومكم، احنا الجو كله مطر، تقريبا بلش المطر من الصبح عندنا، بلش المطر من الصبح لحد هسه الجو مغيم. اخر شي تقريبا الساعة ب3 العصر وقفت هسه، بس اكو مطر، الجو كله مغيم. شوفوا كلها نظام نظام مرصوفة رصف غيم. خلينا نشوف الحلال مالتنا شنو وضعه بهالمطر. يا الله. شلون كان، شو اخبارك؟ شلون كان هالمطار؟ جبنا دجاجة جديدة ما شاء الله. نطبل. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. جبنا هاي الفروجة يلي من بيضة من بياض واحد. هاي شوفوا، هاي بنزيها مقطوع مستوى طاق، الله يرزقها بها ان شاء الله. شوف هنا الوضع صاير هوسه وشبعانات مي وعلي. خرجت في الوضع، انتظر. هاي وينها حلوة ما شاء الله، عربية أصلية بس ذيلها مبتور. شفتها من جبتها استوى طاق نسب. إن شاء الله الله يرزقنا بيها. نعطيه نكل. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال نكل، ألف عافية. نشوف أخبار هاي الكافة. هاي قامت سوت لنا عيش جديد هنا، بس بعدهن ما مبيضات، ما بعد ما أدري مبيضات، خاف مبيضات وياها ما أدري. خلنا نحسب من كم وحدة، نفس البيضات 12 وحدة، وهنا ما مبيضات. شلونك؟ شو أخبارك أنت؟ ها ألف عافية. هلا هلا أنتي. اللهم صل على محمد وعلى محمد، الله يرزقنا بيها إن شاء الله. هلا شو أخبارك؟ شكو ماكو؟ احنا صورناها يمكن ذاك اليوم. هاي مفرخة عندنا هذا العش مفرخ، بعد ذاك العش مبيض قلنا لكم، وهذا العش هنا مبيضات، بعد هذا العش ما ادري بيضة ما بيضة ما ادري، ما نطبلهن هالمرة. اكش والله كله كل عندهن ما يعدهن. نروح المن شوفوها هاي وين هاي ما شاء الله.